معكم خدمة الطوارئ. حسناً، فهمت الأمر. علم. حان وقت العمل. واجبنا أن نرعى أمن الأوطان، أن يحيا من فيها دوما بأمان، والألفة تجمع من فيها، نغرس أشجار اطمئنان. من مسه الضرر ناله الخطر، لما الأبطال جاءوا في الحال ردوا له العيش بأمان. واجبنا أن نرعى أمن الأوطان، أن يحيا من فيها دوما بأمان، والألفة تجمع من فيها، نغرس أشجار الأمان. من مسه الضرر ناله الخطر، لما الأبطال جاءوا في الحال ردوا له العيش بأمان. قطار جديد. إشارة على يميني وإشارة على شمالي. أصب الشاي وأعود إلى مكاني. صباح الخير. هل سمعت أغنيتي الظريفة الجديدة؟ اسمها إبريق الشاي. أنت تعلم أن لا وقت لدي لسماع الأغنيات. هل تعلم يا جمال؟ مللت من أداء العمل نفسه كل يوم. ولكن يا قطار، كلنا نؤدي العمل نفسه يومياً. رفهي عن نفسك بالغناء. أستيقظ وأعمل وأنام، هكذا هي الأيام. مللت من تكرار الأمور نفسها. أعلنت الساعة بداية يوم ممل جديد. عمود كهرباء، عصفور. عمود كهرباء، عصفور. أشم رائحة دخان في الجو. ماذا؟ دخان في الجو؟ قد يكون قطار. معقول؟ أنا لا أصدق. لم أرى قطاراً منذ زمن بعيد. أنا متحمسة جداً. ترى ما اسمه؟ وما عمله؟ أريد أن أسأله عن كل شيء. في أي مدينة يعيش؟ لما لم يأتي إلى مدينتنا من قبل؟ ما الطعام الذي يحب؟ ها هو قادم. اسمي قطار، ما اسمك؟ قطار السيرك فريد. قطار سيرك متجول، تبدو حياته ممتعة. ماذا أرى؟ خيمة السيرك؟ هذا ممتع جدا. أظن أنه يعمل هنا. هل رأيت قطار سيرك في مدينتنا اليوم؟ ها؟ اسمه فريد، له شارب وألوانه زاهية. نعم مر. السيرك قادم إلى هنا غداً. هذا رائع. اسمعي، سوف أصلح السكة غداً، لذا عليك أن تحذري. يجب أن تنتبهي في أثناء عبورك. ترى كيف يعيش قطار السيرك؟ سأرسل لا شك ربيع في أن ليعاين حياته السكة، ممتعة وإن جدا. استطاع فسيصلحها يتنقل من الليلة. بلد إلى وإن لم بلد يصلحها ويرى غرائب فإن عليك العالم الانتباه وعجائبه. والحذر. أنا متحمسة جدا لرؤية السيرك الذي سيحضر غدا. احذر يا ربيع، قل لي ما الفرق الشاسع بين الفيل والنملة؟ هو يشعر بالتنميل وهي لا تشعر بالتفيل. تنميل وتفيل؟ هذا مضحك جدا. ها؟ انظر، كدنا نذهب قبل إصلاح مقبض تبديل السكك. إنه عالق. لنزيته قليلا. حسنا، لنسرع، فقد حان موعد نومي. لا أظننا قادرين على إصلاحه الليلة. لنعود إلى البيت الآن. ولكن جمال قال لي إن علي أن أصلح. لا تقلق، سنصلحه غدا. تعلم أن السكة معطلة ولن يمر غيرها من هنا يا ربيع. هذا صحيح. هاي، ألديك نقطة أخرى؟ لما أحضر الديك سكينا؟
كي يقطع الشارع. لا فائدة، لن أستطيع النوم. السيرك قادم إلى مدينتنا غدا. متى ستشرق الشمس؟ متى؟ فكرة، سألاقيه في منتصف الطريق. أريد أن أسأله عن المغامرات التي خاضها والبلدان الغريبة التي زارها في تجواله. سأنام قليلا ثم أذهب. مرحبا. أهلا بك في مدينتنا يا قطار السيرك فريد. زرت مدنا كثيرة ولكن لم أرى بجمال مدينتكم. أتعلمين؟ خضت مغامرات مثيرة وخطيرة وتسلقت الجبال الشاهقة وعبرت الأودية. سأخبرك بكل شيء. هذا رائع. قطار ملون مغامر في عمله دائما مثابر. إنه فريد مصنوع من حديد. فريد مصنوع من حديد. لا، لقد تأخرت. فريد في طريقه إلى هنا. قطار؟ إلى أين تذهبين؟ علي أن أسرع. أريد أن أسأل فريد عن مغامراته الشائقة. انتظري، مقبض التبديل معطل. السكة غير آمنة. آمل أن يخبرني عن مغامراته. إنها مسرعة. نعم، وهي تتجه نحو المقبض المعطل. معكم خدمة الطوارئ. حسناً، فهمت الأمر تماماً. علم. اسمعا، يسير قطاران متعاكسان على السكة نفسها. يجب أن تنقذاهما. هذا أمر خطير. لنذهب يا هيفاء، فقد حان وقت العمل. رأيته. هذا هو. مرحباً يا فريد. إنها القاطرة قطار، ولكنها تسير على السكة التي أسير عليها. هذا سيء جدا. قطار توقفي. المقبض معطل. ما هذا؟ مقبض التبديل في الوضع الخطأ. توقفي. علي أن أضغط على المكابح في الحال. اضغطي على المكابح. أحاول ذلك. حسناً، خطرت لي فكرة. نجحت. حمداً لله أنك بخير، وأنت أيضاً يا سيدي. آسفة، هذا خطأي. كنت متحمسة لسؤالك عن مغامراتك، فنسيت أن مقبض التبديل معطل. عرضت نفسك للخطر بسبب حماستك الزائدة. لنعد الآن. حسناً، وأعتذر عن حماستي الزائدة. أرجوك لا تؤنبها كثيرا. كل ما في الأمر أنها أرادت سماع قصصي. آسفة يا فريد، فقد عرضتك للخطر. كنت أشعر بملل شديد وأردت خوض مغامرة ممتعة غير متوقعة كمغامراتك. مغامراتي؟ ليس لدي مغامرات كثيرة، فقد كنت قطاراً عادياً مثلك. أنا لم يمضي على انضمامي إلى السيرك سوى 2 لا أكثر. شهران؟ ولكن لماذا انضممت إلى السيرك إذن؟ كنت أشعر بملل شديد من أداء العمل نفسه مثلي؟ لذا انضممت إلى السيرك. ثم اكتشفت أمراً مهماً جداً، أن حياة القطار لا تتغير حتى لو كانت في السيرك. إنهم يعتمدون علينا في النقل والعودة في الوقت المحدد. حقاً؟ نعم يا قطار. مرحبا بعودتك يا قطار، وأهلا بالسيرك الذي أحضرته معك. لنحتفل بعودتها. شكراً جزيلاً، ولكن لنؤجل الاحتفال. أنا أحتاج الآن إلى النوم كي أعود غداً نشيطة إلى عملي المهم، فالجميع يعتمد علي. كما تريدين، لندعها تسترح. حسناً. يبدو أنك استفدت من تجربتي اليوم. نعم، استفدت. قل لي يا فريد، هل حدث معك أمور مملة في السيرك؟ نعم حدثت، ولا يحصى عددها. مرة أعطاني المدير جدول المواعيد الخطأ، أتصدقين؟ وبعدها
اضطررت إلى الاعتذار إلى كل من تأخرت عنهم ونسيت العودة إلى السيرك. وحل المساء قبل أن أعود إلى السيرك، وكان الجميع في انتظاري وكانوا قلقين ونادوا الشرطة لأنهم ظنوا أن مكروها حدث لي. لم يتوقع أحد أنني نسيت العودة إلى السيرك. أتصدقين؟